السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد. يا رب تكونوا في أفضل حال. في درس اليوم بنكمل على الدرس السابق وبشارك معاكم 4 نصائح أو تبس لإضافة المواد والخامات في برنامج سكتشب، وهي كالتالي: الأولى طريقة أخذ عينة من لون من خارج البرنامج. 2 طريقة أخذ عينة من سطح تم التعديل عليه سواء بلون أو مقاس أو غيرها وتطبيقها على باقي الأسطح. 3 وضع مادة على عدة أسطح في وقت واحد. 4 وأخيرا طريقة تغيير اللون أي مادة أو خامة بسهولة. زي ما انت شايف شريط الفيديو مقسم الأجزاء علشان لو تحب تنتقل بين هذه التبس بسهولة، أو لو انت تبحث عن جواب أحد هذه الأسئلة فقط. تركت لك رابط الفيديو السابق في الوصف، وظهر لك الآن على الكارد في الشاشة في الأعلى. فيه شاركت 3 تبس وهم الطريقة الصحيحة لوضع الخامات أو المواد على الأسطح في البرنامج. 2 الاستفادة من الخامات والمواد المجانية المتوفرة في سكتشب وير هاوس. و3 وأخيرا طريقة تبديل المواد أو الخامات. واحدة من هذه الطرق استخدمنا اكستنشن مجانية اسمها ماتيريال ريبليسر. وقبل لا ننتقل لسكتشب، في كورس متكامل يعلمك كل أساسيات سكتشب ب9 دروس فقط. بتتعلم كل الأساسيات وبتعرف بعدها تشتغل على البرنامج بكل ثقة وسهولة. ظهر لك الآن رابط السلسلة في الكارت على الشاشة، وتركت لك أيضا الرابط في الوصف. خلونا الآن ننتقل لسكتشب ونبدأ بدرس اليوم. نبدأ بالجواب على السؤال الأول، وهو طريقة أخذ عينة من لون من خارج البرنامج. وننتبه هنا إني قلت لون ما قلنا تكستشر. التكستشر والماتيريالز للأسف ما نقدر نسوي لها بيك من برا البرنامج، لا لازم ندخلها كتكستشر عشان نستخدمها. بس لو نبغى لون سواء من صورة سواء من المتصفح ممكن نسوي لها بيك بكل سهولة، والآن بريك الطريقة. في البداية بنروح لقائمة الماتيريالز. لو ما هي موجودة عندك من الديفولت تري بتروح الويندو وبعدها الديفولت تري تحط عليها صح، بتظهر لك هنا من القوائم. بعدها لو مثلا نبغى نغير لون الخشب اللي عندنا هنا في الأرضية، ندخل على الجروب إن نضغط دبل كليك لو كانت طبعا جروب. بعدها نضغط على البي للبينت بوكيت أو ناخذها من القوائم من هنا عشان نسوي سامبل للون، لأن احنا نبغى ننتقل قائمة الإديت ونبغى يظهر لنا هنا. نضغط على Alt كي، نضغط عليها فتظهر لنا من هنا. عندنا هذول 2 تولز، هنا الأولى اللي هي Match Color of Object in Model، الثانية اللي هي Match Color on Screen. نختار هذا الاختيار. بعدها من هنا طبعا نقدر ناخذ أي شيء موجود عندنا في سكتشب وبياخذ لنا اللون. وأيضا لو جينا غيرنا في الستايلز نضغط على الستايلز، مثلا نغير بحيث إنه يكون عندنا لون للسماء أوضح، مثلا اللون هنا أخضر. لو جينا سوينا سامبل من هنا ضغطنا على هذا الاختيار ممكن نغيرها الأخضر لأي شيء موجود عندنا للشاشة، لكن احنا بنشوف كيف ناخذ من برا سكتشب فكذا بتتغير عندنا اوتوماتيك. لكن لو نبغى ناخذ لون من برا نضغط على هذا الاختيار، نضغط في سكتشب ونستمر ضاغطين، بعدها نطلع برا البرنامج ونختار اللون اللي احنا نبغاه. مثلا نبغى هذه الدرجة نضغط عليها على طول جابها. مرة ثانية نضغط على أي شيء في سكتشب، نختار الأداة، نضغط من هنا، نستمر ضاغطين لأنك لو شلت الضغطة وانت طالع بيروح على طول. فاستمر ضاغط على الأداة داخل سكتشب من هنا، نضغط عليها وبعدها مثلا نختار هذا اللون البني، فعلى طول يكون يجيبها بهذا الشكل. وهذه الطريقة بكل سهولة انك كيف تسوي سامبل من برا سكتشب. طبعا لو خلصت خلاص نطلع من ناخذ السلكشن تول وكذا يكون جبنا اللون داخل البرنامج. مو شرط بس الصورة، ممكن لو نبغى لون الباك جراوند، لو جينا ورفعنا مثلا هذه شوي وحبينا ناخذ هذا اللون البينك نضغط على هذا الاختيار نفسه، بس أول ندخل على الجروب نحدد عليها، ناخذ هذه الأداة، بعدها نضغط داخل سكتشب أي شيء، نستمر ضاغطين ونروح ناخذ اللون من برا، فكذا جاب لنا هذا اللون الوردي. فهذه الطريقة بكل سهولة جدا، طريقة بسيطة وسريعة ان ناخذ اي لون من برا سكتشب. هنا بقول لك على بس تنبيه بسيط انه هذه الاداة اللي هي ماتش كلر اون سكرين بتختلف عن لما تضغط البينت بوكيت وبعدها تضغط الالت عشان تسوي سامبل. هذا السامبل بيدخل او بيشتغل داخل سكتشب، لكن لما تطلع على برا حتى لو استمريت ضاغط ما راح ياخذ اي لون. فلازم تختار هذه الاداه وتنتبه انك اخترت هذه الاداه، مو حرف البي بعدها تضغط على الالت عشان تسوي سامبل. بس عشان تكون عارف انه في فرق بين هذه التو تولز. ننتقل للنقطه الثانيه، وهي لو غيرنا على الماتيريال الاحد الاسطح، سواء غيرنا في سكيل او غيرنا بلون او شفافيه او غيرها، كيف نطبق هذا التغيير على باقي الاسطح. مثلا عندنا هذا البوكس ونبغى نحط عليه في البدايه ماتيريال، نضغط على دبل كليك بحيث ان ندخل عليه، نضغط 3 ضغطات عشان نحدده كامل. بعدها نروح للماتيريالز ونختار ماتيريال مثلا يبان فيها التغيير السكيل، مثلا من كلر لا نروح لبريك وستون
مثلا نختار هذا الماتيريال، نضغط، حددنا عليها، وكذا حطينا الماتيريال على كل الأسطح. الآن جينا وغيرنا على واحد من الأسطح، مثلا نبغى نغير في السكيل، طبعا حددنا على الفيس، بعدها نضغط في الماوس رايت كليك ونختار تكستشر ونختار على البوزيشن. من هنا نقدر نغير هنا، طبعا تكلمنا عن هذه في الدرس السابق، ممكن نغير مكانها أو ممكن نسوي لها ديستورت. هذا اللي بيغير لي السكيل. مثلا حبينا نكبرها بهذا الشكل. الآن لو شفنا نشوف إنه باقي الأسطح ما صار عليها التغيير، فكيف نغير على باقي الأسطح بسرعة؟ بكل بساطة نضغط على البي للبينت بوكيت، بعدها نضغط على الألت عشان نسوي سامبل. ممكن كذا نروح نسوي بينت لسطح سطح، بس الأسرع إن نضغط على كنترول وبعدها نضغط على السطح، كذا بنشوف إنه تم التغيير على كل الأسطح بسهولة وسرعة. فهذه الطريقة بكل بساطة. ننتقل لثالث تب، وهي طريقة وضع المواد أو الخامات على عدة أسطح في وقت واحد. في كذا طريقة ونبغى نستعرضهم مع بعض. الطريقة الأولى بسيطة، إننا طبعا نسوي سيلكشن، كروس سيلكشن على الشيء اللي احنا نبغى نحط عليه الماتيريال أو التكستشر. لما نحدد عليه كامل نتأكد، نروح للماتيريالز، نختار لون أو تكستشر مثلا ونضغط على واحد من الأسطح. كل الأسطح اللي سوينا لها سيلكشن بتطبق عليها الماتيريال. في طريقة ثانية ما نحتاج فيها سيلكشن، وهي نضغط على الشفت، نختار على لون ثاني مثلا وبعدها نضغط على الشفت قبل لا نلون. بنشوف شكل البينت بوكيت يتغير. نضغط على واحد من الأسطح، كل الأسطح اللي من نفس اللون ما هي داخل جروب أو كومبوننت بتتغير معنا. يعني لو جينا وأخذنا لون ثاني مثلا هذا وضغطنا على الشفت، بنشوف أيضا أنها كلها تغيرت بنفس الوقت. لازم ما تكون داخل جروبس أو كومبوننت عشان تتغير، لأن الجروبس والكومبوننت دائما بتحمي اللي داخلها. ممكن طبعا نستخدم هذه الاختصارات بس ما راح يتأثر اللي داخل الجروب أو الكومبوننت. في الاختصار أو الطريقة الثالثة أن نستخدم الكنترول. مثلا نختار هذا اللون، نجي نلون، نضغط على الكنترول، بيلون بس الفيسز المتصلة مع بعض، يعني الفيسز الكونكتد مع بعض بتتلون. طبعا هذه الاختصارات الشفت والكنترول بتشتغل داخل الجروبس والكومبوننت، بس زي ما قلنا ما راح تتأثر الأشياء اللي برا الجروبس والكومبوننت. ندخل على هذا الجروب، مثلا نختار أي لون وضغطنا على الشفت، بنشوف إنه الجروب الثاني ما تأثر، سواء كان جروب أو كومبوننت ما راح تتأثر. ندخل عليها مثلا دبل كليك، وهنا بنستخدم الكنترول، بنشوف أيضا إنه ما في ولا شيء يتأثر إلا الفيسز اللي مع بعض أو المتصلة داخل هذا الجروب. فكانت هذه كل الطرق، ممكن نسوي سيلكشن أو ممكن نستخدم الشفت قبل لا نلون أو ممكن نستخدم الكنترول. فهذه مجموعة من الطرق اللي ممكن تستخدمها عشان تحط ماتيريالز أو تكستشر على مجموعة من الفيسز بوقت واحد في سكتشب. التب الرابعة والأخيرة، وهي كيف نغير درجة لون لأي ماتيريال عندنا في سكتشب. الطريقة جدا بسيطة. طبعا نفتح قائمة الماتيريالز وبنحتاج نكون في الأديت. من هنا طبعا نحتاج نسوي بيك لهذا الماتيريال عشان تظهر عندنا. طبعا بسهولة ندخل على الجروب، بعدها نضغط على حرف البي في الكيبورد أو ناخذها من هنا من التولز، بعدها نضغط على الالت، نسوي سامبل لهذا اللون. من هنا طبعا بكل سهولة نقدر نغير درجة اللون، ممكن نفتح أو إننا نغمق اللون، أو ممكن نغير اللون تماما، ممكن نغير لون ثاني. وهذه الطريقة بكل بساطة جدا سهل إن نغير أي لون. طبعا ممكن نرجع لنفس اللون بأن نضغط على هذه الدرجة، وهذه الطريقة بكل بساطة جدا شيء بسيط إن نغير درجة التكستشر أو ماتيريال في سكتشب. لو بتبحث عن ماتيريالز وتكستشر ممكن تستخدمها في سكتشب بسهولة ومجانا، ممكن تتفرج على الفيديو اللي ظاهر لك فيه الكارد على الشاشة في الأعلى. تكلمنا عن إضافة مجانية اسمها آركي تكستشر، فيها عدد لا بأس به من الماتيريالز والتكستشر، بتساعدك كثير في شغلك وهي سهلة التحميل والاستخدام. وبكذا نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. أتمنى يكون استفدتوا والمعلومات بسيطة وسهلة. لو عجبك الفيديو واستفدت منه وتحب تشوف فيديوهات مشابهة، أشعرني بالضغط على زر الإعجاب. وإذا كنت شغوف بالتعلم وتطوير مهاراتك، اشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك إشعار من يوتيوب وقت نزول محتوى جديد على القناة. بينزل فيديو جديد كل نهاية أسبوع. لو عندك أي سؤال، استفسار أو اقتراح، لا تتردد بمشاركته في التعليقات وبرجع لك في أقرب وقت إن شاء الله. وأخيرا لو بتسمعني لهذه اللحظة، أحب أشكرك جزيل الشكر على المشاهدة وأتمنى لك كل التوفيق والسداد. نلتقي في فيديو الأسبوع القادم. في أمان الله.